يقويك ربنا. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك. يقويك ربنا. الله أكبر. لا الله الله يسويك يا رب. نعم. نعم يا سيدي. الله. نعم يا سيدي. الله الله الله. كلام جميل. لا يتحقن على الله يحب. لا يتحقن. نعم. الله يسيدي. الله يعافيك علينا. الله يسيدي. الله يعافيك. الله يسيدي. الله عليك. نعم يا سيدي.
الله والتعليم الله أكبر الله الله الله